لكم النجوم لتهتدوا في ظلمات البر والسماء لقوم يعلمون والذي أنشأكم من نفس واحدة ومصوركم نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من ضلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه بغير علم كذلك زينا لكل أمة وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونزل في طغيانهم ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض ولتصغى إليه أفئدة الذين غير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين يعلمون أنه منزل من ربك فلا تكونن من الممتنين كلمات ربك سواء لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم أكثر ما في الأرض وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون وذروا ظاهر الإثم
باطله إن الذي يحسبون ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين لا يؤمنون ومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر إذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله الله أعلم حيث يجعل رسالات تنزيل الأيام فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا كأنما يسعد في السماء ويوم نحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا يا معشر الجن والإنس ولم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا ذلك لم نكن ولكل درجات وربك الغني ذو الرحمة يشاء يذهبكم ويستغفر من بعدكم ما يشاء كما يشاء من ذريته من آخرين إنما توعدون قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائنا وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوا وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على قد خسر الذين قتلوا أولادهم سبعا بغير علم وحرموا ما رزقهم الله وهو الذي أنشأ جنات
جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من المعاز اثنين قل الذكرين حرم بالأنثيين واليد بالاثنين ومن البقر اثنين قل الذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسق إلا لأهله ومن اضطر فإن ربك غفور رحيم. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما كذلك كذب الذين من قبل حتى ذاقوا بأسنا ورأيتهم ولن شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبعوا الذين لا يؤمنون بربهم يعدلون. أصل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بدن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله وصاكم لعلكم تتقون. ثم آتينا موسى الكتاب تماما الذي هذا كتاب أنزلناه لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدق عنها آياتنا سورة
ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا وينتظرون الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يعملون من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وما يذاق إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم ملة إبراهيم حنيفا ما كان من المشركين ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت قل غير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر ثم إلى ربكم هو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات آمين صاد كتاب أنزل إليك فيكون في صدرك حرج منه لتنذر به اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه قليلا ما تذكرون وكم من قرية أهلكناها وجاء بشرى بياتا وهم غائبون وما كان دعواهم إذ جاء بشرى أرسل إليه وأرسلنا المرسلين عليهم يراقنا والوزن يومئذ الحق وما ذوى الموازين فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون لقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لكم من الساجدين قال يا إبليس ألا تسجد إذا ما قال فاهبط منها فما يكون لك فأتيها فإنك من الساجدين وأنا فيها يوم فإنك من المؤمنين بما أغويتني لأعودن على صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين مذوما مدحورا وما تبعك من الأمر والنبيين آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا وسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سواتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة لا تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين ولا يسمعهما إني لهما لمن الناصحين فدلهما بغرورهم فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنكما أنكما شيئا أولكما إن الشيطان لكما عدو مبين قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر قال فيها طيورا فيها تموتون ومنها تخرجون يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سواتكم وريشا
ولباس التقوى ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سواتهما إنه يريكم وقبيل وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها إن الله لا يأمر بالفحشاء تقولون على الله ما لا تعلمون ربي بالحق وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد مخلصين له الدين كما بداكم فريقا حق عليه من ضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا وأطعموا قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا بالحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطان ويستغفرون ساعة ولا يستغفرون يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم وصبروا على ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا وكذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون كانت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لولا ربنا كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يقولون لا يلج الزمن في سم الرياض وكذلك وعملوا الصالحات تأتيهم إلا نار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لا أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم
وعلى الأعراف رجال يعرفون وإذا صرفت أبصارهم ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفون هؤلاء الذين أقسمتم لا يعلمون أصاب الجنة نفيض علينا من الماء يومنا قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا اليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا ما كانوا بآياتنا يجحدون بكتاب فسلام على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد ونعمل علي الذي كنا نعمل ونكسب أنفسنا ضلال ما كانوا يفترون ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يدلبه حثيثا والشمس والقمر النجوم مسخرات بأمره ألا يعلم تبارك الله رب العالمين إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها كما الذي يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته حتى إذا أغل السحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا بالماء من كل ثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم قال الملأ من قومه هذا في ضلال مبين قال يا قوم ليس في ضلالة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنزل لكم أعلم بالله ما لا تعلمون أفأمنتم أن جاءكم ذكر من ربكم على أجل منكم ليهديكم ولتتقوا ولعلكم ترحمون كذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين أخاهم هدى قال يا قوم اعبدوا الله ولكم بالإله غيره أفلا تتقون الملأ الذين كفروا بقومه لا نريك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين يا قوم ليس في سفاهة ولكني رسول من رب العالمين برسالات ربي وأنا الناس ونبيين كما جئتم أجاكم من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في
بأسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين والذين معه برحمة منا وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبواكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا وتذروها قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن سعي موسى لربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون الذين استكبروا إنا بالذي آمنت به كافرون وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا سالم يا ما تيتنا كنت من المرسلين وقال يا قوم رسالة ربي ونصرت ولكن لا تحبون الناصرين وقودا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة إنكم لتأتون وما كان جواب قومه إلا أن قالوا وإلى مدين قوم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغون عوجا واذكروا إذا وكذبوا واذكروا كيف كان عاقبة المفسدين وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة منكم فاصبروا وجزاكم الله خيرا وهو خير الحاكمين قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا لتعودن في ملتنا ولو كنا كارهين قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما يا ربنا بيننا وبين أمرنا ولو الذي كفروا من قومه لئن زادوا شيئا وإنهم إلى الناس أخذتهم الرجفة وأخذوا من كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا به الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتم رسالات ربنا وما أرسلنا في قرية من نبي إلا السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء
الذين يرثون الأرض من بعد أهلها لو نشاء أصبنا بذنوبهم تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا قال عسى ربك أن يهلك عدوك ولقد أخذنا وإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه والقمل والضفادع ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك كشفنا عنهم الرجز الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وأنبوا ما كانوا يحرسون وجاوزنا ببني إسرائيل البحر
يذوقنكم سوء العذاب يقاتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. ووعدنا موسى 30 ليلة وعشرا فتم ميقات ربه 40 ليلة وقال موسى ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تريني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تريني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وقد آتيتك حكما شاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيلا يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا والذين كذبوا بآياتنا واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا